القصة الكاملة لشراء صدام حسين لطائرة حافظ الأسد. رحل الرئيسان حافظ الأسد وصدام حسين، وبقي الطيار العراقي علي الوهابي ليروي هذه القصة، مستعيدا بعض ذكرياته عندما كان أحد أهم الطيارين البارزين في طائرة القادسية الخاصة بصدام حسين. يقول الوهابي في تلك الأيام: بقدر ما كنت سعيدا والاستخبارات العراقية قد اختارتني لأنضم إلى طاقم طياري الرئيس صدام، بقدر ما كنت الطيار الوحيد الذي رفض أن يعلق صورة للرئيس في منزله، مما دفع الاستخبارات العراقية لإخضاع لاختبار الولاء. صدام وطائرة الأسد. لطائرة بوينغ 747 SB قصة أخرى في عالم الطيران يرويها الطيار العراقي علي الوهابي، ولها مدلولات سياسية تشير إلى عمق الصراع الذي كان آنذاك بين جناحي البعث في كل من العراق وسوريا، وكيف انتقل هذا الخلاف والتنافس من الأرض إلى الجو. يقول الوهابي: سافر صدام حسين إلى مؤتمر قمة عدم الانحياز الذي انعقد في هافانا عام 1979 بطائرة من نوع بوينغ 707 التي كان يجب أن تتزود بالوقود في مدريد، بينما كان الرئيس السوري الراحل حافظ الأسد يسافر بطائرته من نوع بوينغ 747 SB التابعة للخطوط السورية، ويعود مباشرة من هافانا إلى دمشق دون الهبوط في مدريد. فسأل صدام التقنيين من حوله كيف نحن يجب أن ننزل في مدريد لنتزود بالوقود، وحافظ الأسد سافر مباشرة من هافانا إلى دمشق بدون أن يتزود بالوقود. فكانت الإجابة أن طائرة الأسد أحدث وتستطيع قطع مسافات طويلة تتخطى 12,000 كيلومتر بدون أن تتزود بالوقود وبسرعة تقترب من 1 ماخ، كما أن محركا واحدا من محركات الطائرة السورية 747 ينفث قوة أكبر من 4 محركات مجتمعة في طائرة الرئاسة العراقية بوينغ 707. وأضاف الوهابي: بعد انتهاء الرحلة طلب صدام حسين شراء طائرة خاصة مماثلة لمواصفات الطائرة السورية، واشترينا الطائرة من شركة بوينغ وجلبناها من سياتل في أمريكا في 31 من آب عام 1982. وأذكر عندما وصلت صعد صدام للطائرة الطاقم واحدا تلو الآخر. وصف طائرة صدام حسين الخاصة. يقول علي الوهابي مستعيدا ليلة دخوله إلى طاقم طيار صدام: بعد عودتي من لندن أجريت دورة تدريبية في الطيران، وأوكلت إلي مهمة التحليق بطائرة القادسية الجامبو وعلى طائرة أخرى من نوع بوينغ 737. ويضيف قائلا: لقد قدت طائرات صدام حسين الخاصة 3 مرات في رحلة خارجية، منها إلى مؤتمر فاس بالمغرب فضلا عن الرحلات الداخلية. وكان طائرة صدام من نوع جامبو 747 SB، وكانت تجهيزاته بسيطة جدا. في أول مدخل الطائرة يوجد كرسيان من الدرجة الأولى، وفي الوسط غرفة للاجتماعات، وفي مؤخرة الطائرة يوجد مقاعد عادية للتقنيين ورجال الحماية، والطابق الثاني للطائرة مجهز لراحة الطواقم، وفي مقدمة الطائرة غرفة نوم ليست مترفة. ويتحدث الطيار علي الوهابي عن صدام كما شاهده في الطائرة ويقول: كان يلقي التحية على الطاقم ويشكرنا كثيرا بعد انتهاء أي رحلة، كان لطيفا جدا ومؤدبا، وكان طعام الرئيس يأتي من بيته في القصر الجمهوري ولا يأكل أبدا من طعام الطائرة. وأضاف الوهابي: صدام أحب العراق بطريقته الخاصة. ويروي: في إحدى الرحلات كان المهندس الجوي برفقة صدام على متن الطائرة، وبينما كان صدام يلقي نظرات على بغداد ليلا من نافذة الطائرة، قال له المهندس الجوي: يا سيد الرئيس، بغداد حلوة في الليل. فالتفت صدام ورد عليه بنبرة قوية: بغداد حلوة في الليل وفي النهار. وبقي المهندس الجوي قلقا لمدة 3 أيام خوفا من أن يتأذى، ولكن لم يقع عليه شيء. لقد كنا حذرين جدا أثناء وجود صدام في مقصورة الطائرة، لأننا لا نتوقع كيف سيكون رده علينا إذا ما تحدثنا معه. تاريخ الصراع بين صدام وحافظ الأسد.
صدام والأسد تزعما حزبين بنفس الاسم، حزب البعث، في سوريا والعراق. يعود تاريخ الصراع بينهما إلى حرب أكتوبر عام 1973 عندما قام صدام نائب الرئيس العراقي أحمد حسن البكر آنذاك بتجهيز 3 ألوية عسكرية على الحدود العراقية السورية بكل عتادها لغرض تطوير الهجوم على الجيش الصهيوني وتحرير هضبة الجولان الاستراتيجية بعد هزيمة الجيش السوري. وطلبت القيادة العراقية من الرئيس حافظ الأسد استئناف الحرب والسماح لتلك الألويات العراقية بعبور الأراضي السورية لاسترداد هضبة الجولان لأهميتها بالنسبة لدمشق وكذلك للعراق. لكن حافظ الأسد رفض أن يسمح للجيش العراقي بعبور الحدود إلى داخل الأراضي السورية. ولم يكتف حافظ الأسد بذلك، إنما أطلق إشاعة في أوساط السوريين مفادها أن الجيش العراقي لا يريد العبور لقتال الكيان الصهيوني وإنما لاحتلال العاصمة دمشق. وسحب الأسد جيشه من مواجهة الإسرائيليين بهضبة الجولان ونشره على حدوده مع العراق. ومع نهاية السبعينيات صار نظام البعث العراقي هو العدو الاستراتيجي لنظام البعث السوري النصيري بقيادة حافظ الأسد، وصار المواطن السوري العادي الذي يذهب إلى العراق لأي غرض يحكم عليه بالإعدام غيابيا، وقد تعتقل أسرته كلها رجالا ونساء وشيوخا وأطفالا لأجل الضغط عليه لكي يعود إلى سوريا وتسليم نفسه للسلطات الأمنية. ومنذ ذلك الوقت أيضا كتب في جواز السفر السوري صالح للسفر إلى كل أنحاء العالم عدا العراق. حافظ الأسد والحرب العراقية الإيرانية. وعندما نشبت الحرب العراقية الإيرانية عام 1980 حتى عام 1988 وقف نظام البعث النصيري بقيادة الأسد بقوة إلى جانب النظام الإيراني الفارسي عسكريا وسياسيا وإعلاميا وأمنيا. فبعد مضي أسابيع قليلة من غزو الجيش العراقي للأراضي الإيرانية في سبتمبر عام 1980 قام حافظ الأسد بإقامة جسر جوي بين دمشق وطهران لنقل كميات كبيرة من الأسلحة السوفيتية وخاصة مدفعية الميدان والبطاريات المضادة للطائرات. وتم سحب بعض هذه الأسلحة من مخزونات الطوارئ الحربية للجيش السوري. وفضلا عن ذلك كانت المخابرات السورية هي المزودة الرئيسية للمخابرات الإيرانية بالمعلومات السرية عن العراق، إلى جانب فتح أبواب دمشق للمعارضين الشيعة أتباع الخميني سواء من حزب الدعوة أو المجلس الأعلى للعبور إلى لبنان ولتفجير الحرب ضد العراق هناك. ووجه وقتها صدام العديد من الإهانات والشتائم للأسد واتهمه بالخيانة وبمساندة إيران ضد العراق. الأسد وغزو صدام للكويت. في عام 1991 خاضت القوات المصرية والسورية حرب الخليج الثانية جنبا إلى جنب مع القوات الأمريكية والأوروبية وكذلك مع إسرائيل بشكل غير معلن ضد العراق. ويقال إن قرار المشاركة في الحرب ضد العراق كان أسرع قرار اتخذه الرئيس السوري حافظ الأسد طوال فترة رئاسته لسوريا. وأما الجولان فقد تحولت إلى جنة للصهاينة يعيشون فيها بأمن وأمان لا مثيل لهما وبشهادة زعماء الصهاينة أنفسهم. فقد قال إسحاق رابين رئيس حكومة الكيان الصهيوني عام 1993 بأن الإسرائيليين في مرتفعات الجولان لم يتعرضوا لأي هجوم من الجيش السوري ولم تحدث محاولة تسلل واحدة طوال 18 عاما، وهذا هو السبب في بقاء عائلة الأسد في الحكم حتى الآن. وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.